كاع قلت وائل اللي خلاه يدخل الحبس، parce que علاه ماشي زوالي منا. ما حوستوش على وائل ضرب السيد ولا صرا بيناتهم مشكل، علاه؟ parce que حنا لساننا طويل، ما على بالناش déjà كيلعبوا في partie تاع بولا، ما على بال حنا لساننا طويل، ما على بالكمش السيد شا قال له شا ما قالش، بس وصل باينة بلي ما غاديش يقضي. لو وصل لها امه ورده اللي هي محبوبه الجماهير، ورده كون جونا نهضروا محبوبه الجماهير، فنانة مهما تكون فنانة، ما تجبدولاش الوالدة، باينة بلي غادي مسكين الله يفرجها على وائل مسكين. خوتي راه الشير صغير كليتوه مسكين، كيما قال لك كلاته العين حلت لها امها الطابة هذاك، كليتوهم ابن عمي. كي دايرين شعب بن عمي. دولة، تحية الدولة الجزائرية. هذه حاجة الأولى. حاجة الزوجة، ال problème راه في الشعب، الشعب الجزائري اللي ما يتبدلش. حنا شعبنا اللي ما يتبدلش يقعد كيما هكا بغضي في قلوبكم، بغضيين كاع. قلت وائل اللي خلاه يدخل الحبس، parce que علاه ماشي زوالي منا. ما حوستوش على وائل ضرب السيد ولا صرا بيناتهم مشكل، علاه؟ parce que حنا لساننا طويل، ما على بالناش déjà كيلعبوا في partie تاع بولا، ما على بال حنا لساننا طويل، ما على بالكمش السيد شا قال له شا ما قالش، بس وصل باينة بلي ما غاديش يقضي. لو وصل لها امه ورده اللي هي محبوبه الجماهير، ورده كون جونا نهضروا محبوبه الجماهير، فنانة مهما تكون فنانة، ما تجبدولاش الوالدة، باينة بلي غادي مسكين الله يفرجها على وائل مسكين. خوتي راه الشير صغير كليتوه مسكين، كيما قال لك كلاته العين حلت لها امها الطابة هذاك، كليتوهم ابن عمي. كي دايرين شعب بن عمي. دولة، تحية الدولة الجزائرية. هذه حاجة الأولى. حاجة الزوجة، ال problème راه في الشعب، الشعب الجزائري اللي ما يتبدلش. حنا شعبنا اللي ما يتبدلش يقعد كيما هكا بغضي في قلوبكم، بغضيين.